هي سفينة واحدة حملت بعض أسلافنا وبعض أزواج الحيوانات والكائنات الحية لتنجو بها من طوفان عظيم أغرق كل. بعد أن توفي سيدنا إدريس وهو في السماء الرابعة، ظل الناس على دين التوحيد فترة من الزمن، وكان هنالك في ذلك الزمان رجال صالحون اسمهم ود وسواع ويغوث ويعوق ونسرى. وعندما توفي هؤلاء الرجال الصالحون، أتى إبليس إلى الناس وقال لهم: اصنعوا تماثيل ونصب، فعندما تروها تتذكروا عبادة الله، وضعوها في كل مكان حتى لا تبتعدوا عن عبادة الله. ومع مرور الزمان بدأ الشيطان يوحي للجهال فيهم بعبادة تلك التماثيل من دون الله، فانتشر الشرك بين الناس حتى أصبح هو الأصل بين الناس، وأصبح عدد الموحدين قليلا جدا. فأرسل الله سيدنا نوح الذي يصل نسبه إلى شيث ابن آدم، وبدأ بالدعوة إلى عبادة الله وحده، وقابله قومه بالرفض واتهموه بالكذب. وأما كبار القوم استهزأوا به وبأصحابه الفقراء الذين آمنوا بدعوته، حتى وصل الأمر بأبناء قومه أن يضعوا غطاء على عيونهم حتى لا يرون، وأن يضعوا أصابعهم في آذانهم حتى لا يسمعوا دعوته وكلامه. دعاهم ليلا ونهارا سرا وعلانية فلم يستجيبوا، ولم يزيدهم دعوته إلا استكبارا. يا قوم إني توكلت على الله فاجمعوا أنفسكم ولا تنتظروني واقتلوني جميعا. وبعد 950 سنة من الدعوة إلى توحيد الله، أوحى الله لسيدنا نوح بأنه لن يؤمن أحد من القوم بعد الآن إلا من آمن، وأن باب الهداية قد قفل. فدعا سيدنا نوح ربه بأن يهلك القوم الكافرين لكي لا يولد أحد ويكبر ويصبح من الكافرين ويزج في النار، ولكي لا يضل الفئة القليلة التي آمنت بدعوة نوح لتوحيد الله. فاستجاب الله له وأمره أن يصنع سفينة، وأن لا يجادله في قومه لأنهم مغرقون جميعا. فبدأ نوح بزراعة الأشجار كما أمره ربه، فيمر عليه قومه ويتعجب من فعله وبأنه ترك الدعوة واتجه للزراعة. وعندما كبرت الأشجار علمه الله كيف يقطع الأشجار وينجرها، وكلما مروا عليه قومه يضحكون عليه ويزدادوا سخرية. وعندما انتهى من نجر وتجهيز الأخشاب علمه الله كيف يصنع السفينة، ولا زال قومه يسخرون منه بأنه يصنع سفينة في الصحراء. وظل على هذه الحال سنين طويلة، والناس تسخر منه وتقول: انظروا لمن يزعم نفسه بأنه رسول من الله، ها هو يصنع سفينة في الصحراء كالمجانين، ويزرع الأشجار ويترك الدعوة. فقالوا له: أنت مجنون يا نوح. وعندما أتى اليوم الموعود، أوحى الله لسيدنا نوح بأنه عندما تثور المياه من التنور وتستبدل النار بالماء، يجب أن يركب هو والذين آمنوا في السفينة وكل حيوان ذكر وأنثى. فأوحى الله للحيوانات بأن تتجه للسفينة، فتعجب الناس من نوح وبدأوا بالقول بأن نوح الطبقة السفلى للحيوانات والوسطى لنوح